السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من قناة رضا الغار. إن شاء الله الحلقة هانية تكون لا سويت ديال نترس لو فينو. كما شفنا في الفيديو بريسيدونت هضرنا على لو فينو، لاكتيف والباسيف لي كومبوزون ديالو، وهضرنا على لو فينو الناس الصالح، وهضرنا على الباتريمون. دونك عندنا فيديو هاني إن شاء الله خصو لدراسة فارياسيون دي فينو ونشوفو الكابيتال. Donc, à la fin d'un exercice comptable, le bilan fait apparaître une différence entre le total d'actifs et le total du passif. Cette différence correspond à un résultat réalisé par l'entreprise. Donc, à la fin d'un exercice comptable, le bilan كنديرو une différence، واحد الفرق بين le total d'actifs و le total du passif. هاد الديفيرونس هادي علاش كنديروها باش نحسنو على لو ريزولطا. هنا قلنا لو ريزولطا يعني باش نشوفو لونتربريز واش رابحة أو خاسرة. دونك لا غولاسيون دو ريزولطا هي توتال داكتيف موان توتال دو باسيف. دونك باش نعرفو هاد لونتربريز إمتى كتكون حققت أرباح وإمتى خسرات، كنقارنو بين هاد توتال داكتيف و توتال دو باسيف. بالنسبة لتوتال داكتيف، si total d'actif est supérieur au total du passif, dans ce cas, l'entreprise a réalisé un bénéfice. En contrepartie, si le total d'actifs est inférieur au total passif, dans ce cas, il y a une perte. يعني أن هنايا أنو الريزولطا هذا إمتى كتكون لونتربريز رابحة إلا كانت هاد التوتال أكتيف هذا كبر على التوتال باسيف، والعكس إلا كان التوتال أكتيف قل التوتال باسيف. إلا باش نفهمو كتر هاد لا غولاسيون هادي غنحاولو نطبقوها في التمرين. أنا أن إكزرسيس l'entreprise Kamel est une entreprise individuelle spécialisée dans la production et la vente de produits cosmétiques. Donc l'entreprise Kamel est une entreprise individuelle مختصة في البيع، la production إنتاج وبيع المنتوجات التجميلية. Au 31/12/2014, sa situation financière se présente ainsi. هنا عطاونا les éléments: capital personnel, mobilier de bureau, construction, pré-opérationnel, fournisseur, matériel informatique, caisse, etc. هاد les éléments كاملين عطاوهم لينا وعطانا كل élément sa valeur ديالو. Donc هنايا travail à faire قلنا déterminer le montant du résultat, présenter le bilan de l'entreprise Kamel au 31/12/2014. Donc هنايا نبداو بالسؤال الأول. قالوا لنا déterminer le résultat، يعني تشوف لينا واش هاد لونتربريز هادي رابحة أو خاسرة. دونك أولا وقبل كل شيء خصنا نكلاسيو، قلنا نشوفو الغولاسيون ديالنا هي الأولى، قلنا الريزولطا هو توتال أكتيف موا توتال دو باسيف. دونك هاد لي زيليمون هادو لي عندنا هنايا خصنا نحاولو نفرقوهم، يعني نشدو نعرفو كل إليمون واش داخل في لاكتيف أولا داخل في الباسيف. إذا نبداو. أولا وقبل كل شيء خصكم تحطو لو فيلون قدامكم، مكتوب في بلون كونطابل، تفتحوه تشوفوه في الصفحة الأخرى غتلقاوه. هنايا في الفيلون كونطابل كنت شرحت لكم أن في الباسيف كتكون فيه لا كلاس 1 ولا كلاس 4 ولا كلاس 5، لكن في لاكتيف كيكون لا كلاس 2 لا كلاس 3 ولا كلاس 5 بالنسبة للتريزوري. دونك باش نعرف أن هاد لي زيليمون هادو إنا هما لي داخلين في لا كلاس إنا هما لي داخلين في لاكتيف ولا الباسيف، كنشوف لا كلاس ديال هاد ليليمون. مثلا عندنا هنايا كابيتال بيرسونيل. كابيتال بيرسونيل فين كاين في لا كلاس 1. إذا لا كلاس 1 إلا مشيتي في البيرو في بلون كونطابل تلقى فينونسمون بيرمانون حتى كاين كابيتال بروبر، يعني غيبغيك غتلقى لو بوست كابيتال سوسيال وتلقى الكونت كابيتال بيرسونيل. دونك هاد الكابيتال بيرسونيل اوتوماتيكمون تكون داخله في الباسيف لأنها في كلاس 1. ندوزو المثال التالي. دونك نديرو واحد الجدول آخر نحاولو نكلاسيو فيه لي زيليمون. هنا نديرو لاكتيف وهنا نديرو باسيف والمونطون ديال كل واحد. دونك قلنا أنا كابيتال بيرسونيل كاينة في كلاس 1، هنايا درت لكم بالأحمر 1 يعني لا كلاس 1. لو مونطون ديالو هو 1 مليون درهم. دونك نشوفو ليليمون التاني.
عندنا موبينيي دو بيرو. موبينيي دو بيرو عندنا 25500 درهم، يعني 27500 درهم. غنحاولو نشوفو لا كلاس فين كاينه، واش ولا دو ولا تخوا. ملي كاين لا كلاس غادي نعرفو واش كاينه في لاكتيف ولا في الباسيف. دونك هاد الموبينيي دو بيرو حنا كنعرفو يشتي في كونطابل تلقى في لا كلاس 2. لا كلاس 2 مع لي زيموبيليزاسيون. لي زيموبيليزاسيون كاينين في لاكتيف. لاكتيف هو هذا، لاكتيف هو هذا. عندنا لاكتيف ايموبيليزي كلاس 2. دونك اوتوماتيكمون غادي يكون مع لي زيموبيليزاسيون، لي ايموبيليزاسيون كوربورال. اذا نحطوه هنايا مع لاكتيف مع لي زيليمون هنايا. عندنا كونستركسيون. كونستركسيون تا هي نفس الشيء، غنشوفو لا كلاس لي داخله فيها. غنلقاوها لا كلاس 2. اذا غادي نشدوها ايموبيليزاسيون، كاينه مع لي زيموبيليزاسيون كوربورال. نشدوها نحطوها هنا. هاي كونستركسيون لا فالور ديالها. ندوزو لليمون الثاني، بري او بيرسونيل. بري او بيرسونيل عندنا 120000 درهم. البري او بيرسونيل غتلقاوها في لاكتيف ايموبيليزي، يعني كلاس 2. تمشي في الكونطابل تشوفها تلقى لا كلاس 2 فيها بري او بيرسونيل. هاي وغنديرو قدامها لا فالور ديالها. نفس الشيء بالنسبة للزيليمون الآخرين. فورنيسور كلاس 4 يعني في الباسيف. ماتيريال انفورماتيك كاينة في كلاس 2 يعني في لاكتيف. الكاس كاينة مع تريزوري اكتيف يعني في لاكتيف. تيتر دو بارتيسيباسيون ايموبيليزاسيون فينونسيير كريون داخلة معنا كريونس يعني في لاكتيف. اوبخا دي زيتابليسمون دو كريدي. هاد لومبران تاني كاينة مع لي ديت. لي ديت كيكونو في الباسيف، يعني غنديروها في الباسيف. هاي اوبخا دي زيتابليسمون دو كريدي هاي كلاس 1، يعني ديت الونغ تيرم. كنحطو لا فالور ديالها هنا. بالنسبة للزيليمون الآخرين أنا إيطا كريديتور. أنا واحد إيطا كريديتور 12400 درهم، تا هي كاينة في الباسيف. بونك فون ديبوزي، لا بونك كاينة في لاكتيف. ماتيريال دو ترونسبور كاينة في لاكتيف لا كلاس 2 ايموبيليزاسيون. فون كوميرسيال ايموبيليزاسيون يعني لا كلاس 2 نحطوها مع لاكتيف. تيتر دو فالور دو بلاسمون هادي غتكون مع لاكتيف سيركيلو. ستوك برودوي فيني معروف غادي تكون في لاكتيف مع لاكتيف سيركيلو. اورغانيزم سوسيو كاينه في الباسيف. ستوك ماتير بروميير، ستوك ماتير اي فورنيتور كاينه في لاكتيف. انستالاسيون تكنيك كاينه في لاكتيف. افرين دو كونستيتيسيون كاينه في لاكتيف. دونك هاد لي زيليمون هادو كاملين بعد ما فرقناهم عرفنا كل وحده الى كلاس داخله. كيبان لينا واضح ان هادو داخلين في لاكتيف وهادو داخلين في الباسيف. دونك باش نجاوبو على السؤال ديالنا يعني نحسبو له ريزولطا، غنديرو توتال لاكتيف توتال باسيف. حنا كتبنا لي فالور لي عندنا هنايا باش نحسبو التوتال ديالهم. حسبنا توتال لاكتيف لقيناه يساوي لينا 2,019,700، في حين ان الباسيف كيساوي لينا 1,414,700. دونك توتال لاكتيف كنشدو لا فالور ديالو كنحطوه هنايا، توتال باسيف كنحطوه هنايا. كيبقى لينا فقط انا نديرو لا ديفيرونس بيناتهم كتعطينا 605,000 درهم. 605,000 درهم. هاد 605,000 درهم كي داير بوزيتيف. علاش؟ حيت التوتال اكتيف كبر من التوتال باسيف. إذا on constate que le total d'actifs est supérieur au total du passif, donc le résultat est positif. في الحالة هذه l'entreprise a réalisé un bénéfice. بمعنى أن هاد الفلوس اللي عندنا هنايا ماشي كاملين صرفناهم هنايا، بمعنى أن الفلوس اللي بيان عندنا واللي سي موبيليزاسيون ستوك كيساوي لنا كتر من هاد الكريديات اللي خدينا هنايا. في حالة مثلا أن عندك مثلا 100,000 درهم وانت فقط تسلفتي 50,000 درهم،
اوتوماتيكمون راه غتكون رابح 50,000 درهم. اذا هادشي اللي كنبغيو نبينو هنا، فاش كنقولو ان توتال اكتيف كبر من توتال باسيف يعني راه راك محقق واحد الربح. والعكس الا كان توتال اكتيف كبر من توتال باسيف يعني كتكون واحد الخساره. يعني ان كنقولو خساره يعني ان مثلا خديتي واحد الكريدي ديال 100,000 درهم ياك، على اساس انك تشري واحد ايموبيليزاسيون، يعني تشري واحد مثلا تشري واحد الماتيريال ترونسبور. ديك الماتيريال ترونسبور كيساوي 150,000 درهم. انت خديتي كريدي 100,000 درهم وشريتي واحد الماتيريال ترونسبور كيساوي 150,000 درهم. يعني هنا ما تكون خاسر، شحال تكون خاسر؟ 150,000 درهم. يعني هذيك 50,000 درهم يعني كتخليك تكون خاسر، فهمتي؟ يعني ديك 50,000 درهم غتبقاو هنايا في بلاصه ما تكونش بوزيتيف، غتكون موان، يعني موان 50,000 درهم. دونك مفهومه. إذا ندوزو لا كيسيون سويفونت. أنا بريزونتي لي بيلون دو لونتربريز كامل أو 31/12/2014. يعني في الحالة هادي قالنا نديرو لي بيلون. دونك أنا كما كنعرفو هنايا أننا قسمنا درنا لي زيليمون اكتيف بوحدهم لي زيليمون باسيف بوحدهم. درنا كل إليمون إنا كلاستر فيها. هادشي كيسهل لنا المأمورية. يعني فاش غنشد البيلون هو هذا، كل إليمون عندي غنشوفو إلا كلاس. مثلا لقيت كلاس 2 غادي نشدو وغادي نحطو في لا كلاس 2. هادو اللي عندي هنايا فيهم لا كلاس 2. دونك هادو كاملين غادي نشدهم وغادي نحطهم مع لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي. لكن الحاجة الوحيدة اللي خصنا نعرفو هنايا وهو هاديك لي زيليمون واش داخل في ايموبيليزاسيون اون نو فالور ولا انكوربورابل ولا فينونسيير. كيفاش غادي نعرف؟ الحل ساهل، وهو انني غادي نمشي للبلون كونطابل وغادي نحاول نشوف هاد ليليمون هادو في لاكتيف ايموبيليزي فين داخل، واش في ايموبيليزاسيون كوربورابل ولا فينونسيير ولا اون نو فالور. هما كيكونوا كاتبينها لك. اذا نتايا غادي تسهل لك مأمورية، فقط غادي تشد لي فالور وغادي تحطهم. اذا هنا انا لاكتيف ايموبيليزي ديك لي زيليمون اللي داخلين في لاكلاس 2 هما هادو. غادي شديت فقط كل اليمون حطيتو في لا روبريك ديالو. مثلا عندنا هنايا ايموبيليزاسيون اون نو فالور كاين فيها في البريليمينار. يعني غنشد في البريليمينار ونحطهم لا فالور ديالهم هنايا. بالنسبه للكونستركسيون انستالاسيون تكنيك ماتيريال ترونسبور، عرفت باش مبقاش بلون كونطابل انا ناخد ليزيموبيليزاسيون كوربورابل. اذا غنشدهم كامل ونحطهم هنايا وغندير لا فالور ديالهم. بالنسبه لليزيموبيليزاسيون فينونسيير على بري او بيرسونيل تيتر دو بارتيسيباسيون واضح. إنا هنايا ما درنا والو، فقط رتبنا ودرنا كل واحد في بلاصتو. بالنسبة لي زيليمون اللي عندنا هنايا في لاكلاس 3 هادو اللي هنايا. لاكلاس 3 كتعلق بلاكتيف 5 كيلو. بالنسبة لستوك ماتير فورنيتور وستوك برودوي فيني داخلين مع الستوك. أنا غنشدهم وغنحطهم هنايا مع الستوك ماتير فورنيتور برودوي فيني. كيبقى لي هنايا لي كريونز، يعني كليون كلاس 3 تيتر دو فالور دو بلاسمون. هنايا انا لا فالور ديالهم 212 28,000 درهم. هاي شدينا لا فالور ديالهم وحطيناهم هنايا. كيبقى ليا هنا تريزوري اكتيف، يعني نشوف لي زيليمون اللي داخلين في لا كلاس 5. لي زيليمون اللي داخلين في لا كلاس 5 كاين لا بونك ولا كيس. هنايا قلنا في التمرين عطاونا قالك فون ديبوزي، يعني حطيتي الفلوس في لا بونك. إذا باش غتشد لي فينو وغتبغي تحط فيه لي زيليمون غتحطهم في لا كلاس 5. لا بونك 41,000 درهم، لا كيس 14,200 درهم. كتشد كل واحد كتحط لا فالور ديالو هنا. نفس الشيء بالنسبة للباسيف. هنايا حنا علاش درنا هادشي هنايا باش كيوضح لينا أمور.
كتجيني ساهلة أنا نديرو لي فينو، ماشي بحال مثلا جيتي هنايا عطاوك التمرين وجيتي ملي كتحسب كتشوف هنايا أنا كابيتال كلاس أن كنزيد كتحسبو، كتجي هنايا كتقلب بحال هكا كل واحد وكتحسب لو مونطون ديالو، هنا ديك الساعة كيكون احتمال أنك دير الغلط كبير، عكس أن إلا درتيهم رتبتيهم بحال هكا كتسهل الأمور. دونك أنا كابيتال سوسيال عندنا عفوا هنايا كابيتال بيرسونيل عندنا 1 مليون درهم، 1 مليون درهم كنحطوه في لاكتيف، هاي 1 مليون درهم. بالنسبة لومبرانت أوبخا دي زيتابليسمون تاهي كاينة فينونسمون بيرمانون في الكلاس هاي فينونسمون بيرمانون ديت أوبخا دي زيتابليسمون دو كريدي داخلة مع ديت دو فينونسمون، يعني ديت أ لونغ تيرم، كنحطو لا فالور ديالها هنايا. كيبقى ليا الفورنيسور أورغانيزم سوسيو أو ليطا هادو داخلين باسيف سيركيلون، باسيف سيركيلون نحطو فيه فورنيسور أورغانيزم سوسيو إيطا كريديتور. دونك باش غادي نحط هاد لي زيليمون هادو في البيلون خصني نحسب الطوطال، هاد لي زيليمون اللي عندي هنايا كاملين غادي نحسبهم و لو طوطال ديالهم غادي يعطيني هاد لا فالور هادي، يعني 819,700. هاد لا فالور اللي لقيتها غنقارنها مع الطوطال ديال الباسيف، مثلا هاد 1000 مليون درهم اللي عندي هنايا كنزيد على 160,000 كنزيد على 14,000 12,000 اش كتعطينا؟ كتعطينا واحد لاصوم، ديك لاصوم اوتوماتيكمون غادي تكون قل من هاد المون دو لاكتيف. دونك هاديك لا فالور باش ناقصة هي 605,000 درهم. دونك هاد لا فالور هادي راه عبارة عن ربح، يعني شفنا هنا 605,000 درهم، يعني هاد لا فالور هادي اللي ربحناها، حيت عندنا توتال دو باسيف قل مع التوتال لاكتيف اللي عندنا، ولكن لي فالور اللي باش قل هي اللي درنا هنا، يعني لا فالور هنا لا فالور ديال لاكتيف هاد لي زيليمون اللي عندنا هنايا فايتين لو توتال دي باسيف، هاديك لا فالور اللي ماش فايتين لو توتال دي باسيف هي 605,000 درهم، يعني هاد لا فالور هادي 605,000 درهم هي اللي خلاتنا أنا نحققو واحد الربح. دونك كنشدوهم كنحطوهم مع الباسيف، وإلا جمعناهم مع الباسيف غنلقى لو توتال كيشبه توتال لاكتيف، هنايا باش كنلقى ليكيليبر. دونك هادشي اللي كاين بالنسبة للسؤال الثاني، عرفنا لو ريزولطا كيفاش لونتربريز كتكون رابحة ويمكن كتكون خاسرة. دونك ندوزو لحاجة أخرى، ندوزو الكابيتال. بالنسبة للكابيتال لونتربريز كدير واحد les opérations réalisées par l'entreprise sont de type opérations qui n'ont pas une incidence sur les capitaux propres ou que les opérations qui dans l'entreprise ayant une incidence sur les capitaux propres. بمعنى أن واحد العمليات كديرو l'entreprise كاين منهم واحد العمليات اللي مكيأثرولناش على الكابيتو بروبر، وكاينين عمليات واحد اخرين كيأثروا لينا على الكابيتو بروبر. لأن حنايا غنحاولو نديرو واحد التمرين باش نفرقو بين هاد لي زوبيراسيون ايون اون انسيدونس سور لي كابيتو بروبر و لي زوبيراسيون ايون با اون انسيدونس. دونك عندنا واحد ليكزارسيس هنايا ياك لو فينون دو لونتربريز سيمو و ان 2014 يعني كان لاكتيف على لاكتيف ايموبيليزي فيه ايموبيليزاسيون كوربورال، أنا فيه تيران كونستركسيون اكسيتيرا، لاكتيف سيركيلون تريزوري اكتيف، باسيف فيه فينونسمون بيرمانون، باسيف سيركيلون تريزوري. دونك نشوفو لوبيراسيون الأولى، هاد لي زوبيراسيون اللي نشوفو الأولين هما لي معندهمش انسيدونس سور لي كابيتو بروبر، يعني مكيأثرولناش على كابيتو بروبر،
لكن كيأثروا لنا على حوايج أخرين، دوك الحوايج اللي يأثروا لنا عليهم احنا نشوفوهم. بالنسبة للأوبيراسيون الأولى، أنا أشد مارشانديز أو بخي دو 10,000 درهم أكريدي، يعني شرينا واحد المارشانديز من عند واحد الفورنيسور أكريدي، كيسالينا شريناها ب10,000 درهم وفورنيسور كيسالينا 10,000 درهم. دونك هاد لوبيراسيون الأولى غادي تأثر لينا، ولكن ماشي على الكابيتال بروف. علاش؟ غتأثر لينا على المارشانديز، ستوك المارشانديز. دونك هنايا لوبيراسيون الأولى أشد مارشانديز أو بري دو 10,000 درهم. سيت اوبيراسيون ا دوبل انسيدونس، يعني كتأثر لينا على جوج حوايج، مي نون با سور لي كابيتال بروفي. يعني الحوايج اللي تأثر لينا عليهم ماشي هما لي كابيتال بروفي، وإنما بالنسبة للاكتيف غتأثر لينا فيه على ستوك د مارشانديز. ولا هنايا في البينون اللي عطاونا في ليكزارسيس، ستوك د مارشانديز شحال عندنا؟ 30,000 درهم، وحنايا شرينا 10,000 درهم ديال لي مارشانديز. دونك هاد 10,000 درهم ديال لي مارشانديز غادي تأثر لينا على الستوك، غادي تأثر لينا بشكل إيجابي. علاش؟ حيت عندنا ستوك المارشانديز في البينون 30,000 درهم، وحنا زدنا مارشانديز أخرى ديال 10,000 درهم، إذا أوتوماتيكمون غادي نتزاد لينا في ستوك المارشانديز 40,000 درهم، وهادشي شيء إيجابي بالنسبة للونتربريز. دونك إلا تزاد لينا في لي مارشانديز في لاكتيف، اوتوماتيكمون في لاغمونطاسيون ديال ديت، حيت في لي ديت فورنيسور شحال هادي كان عندنا في لا دات لو 1/1/2014 كانت لونتربريز الفورنيسور كيساليها 60,000 درهم، ياك مفهوم؟ هاد 60,000 درهم حنا زدنا عليها 10,000 درهم، حيت داك الفورنيسور عاوتاني شرينا من عنده واحد السلعة كتساوي 10,000 درهم. إذا عوض أنه يولي كيسالينا 60,000 درهم، غادي يولي كيسالينا 70,000 درهم. علاش؟ بحيت زدنا على واحد 10,000 درهم، مفهوم؟ إذا هاد لي موديفيكاسيون اللي درناهم هنايا غنحاول نحطوهم في البينون. كنا أنه في البينون الحالة الأولى إطاء إنيسيال كانت عندنا 300 درهم، زدنا شرينا عاوتاني واحد المارشانديز ديال 10,000 درهم، شحال بقات شحال ولات عندنا دابا؟ 40,000 درهم في لاكتيف، يعني تزاد. إلا تزاد لينا هنايا اوتوماتيكمون غادي تزاد لينا في الباسيف في لي فورنيسور. كان هنايا الفورنيسور كيسالينا 60,000 درهم، زاد لينا 10,000 درهم، إذا 60,000 زائد 10,000 درهم غتولي كتساوي لنا 70,000 درهم. إذا الفورنيسور كيولي كيسال لينا 70,000 درهم. هاد 70,000 درهم هادي هي اللي غادي من الفصائل لونتربريز خصها تخلصها، ماشي 60,000 درهم، مفهوم؟ دونك ندوزو لوبيراسيون الثانية. لوبيراسيون الثانية هي كريكلامون دي ديت فورنيسور، يعني خلصنا واحد فورنيسور ب14,000 درهم بار شيك بونكير، يعني خلصناه بار شيك. حنايا الفورنيسور كان كيسالينا 70,000 درهم، حيت هنا غنكملو من هاد لو بينو غادي نخلي صوبنا، غنكملو من هاد لو بينو ماشي الأولاني اللي حسبنا اللي عطاونا في التمرين، لا كنكملو على حساب لي موديفيكاسيون اللي لقينا. مثلا لقينا هنا 70,000 درهم وهنا 40,000 درهم، إذا لو بينو اللي يولي عندنا جديد هو هذا هو اللي نبقاو نخدمو عليه دابا. دونك قلنا في لوبيراسيون الثانية ريكلامون دي ديت فورنيسور، خلصنا الفورنيسور 14,000 درهم بار شيك. إذا ها لوبيراسيون هادي غتأثر لينا عناياش؟ غتأثر لينا على المونطون ديال لابونك ولا ديت دو فورنيسور. هنايا ما غتأثر ليناش على الكابيتال بروبر، الكابيتال بروبر غنشوفو في الحالة الأخرى. دونك في الحالة هادي غنشوفو هاد لوبيراسيون هادي علاش أثرات. بالنسبة للاكتيف كاين ديمينيسيون دي مونطون دي بونك دو لا بونك. بالنسبة لهنا لا بونك خلصنا بار شيك، إذا أوتوماتيكمون خرجنا من لا بونك واحد الصوم ديال 14,000 درهم. ديك 14,000 درهم من غادي تنقص؟ غتنقص من الصوم اللي عندنا في لا بونك.
لابونك عندنا 20,000 درهم، غنقسمو من 14,000 درهم وتبقى لنا 6,000 درهم. دونك هاد 6,000 درهم غنشوفوها في البيرو هنايا. كانت عندنا لابونك فيها الفلوس، كنا حاطين في لابونك 20,000 درهم، نقصنا 14,000 درهم حيت خلصنا الفورنيستور، غتبقى لنا 6,000 درهم. دونك هادي هي التأثير الأول، التمرينة على لابونك. التأثير الثاني فين غادي نشوفوه؟ غنشوفوه في الباسيف بالنسبة لنتيجة الفورنيستور. هنا هنايا البيرو الأول كان الفورنيستور كيسال لينا 70,000 درهم وحنا قلنا خلصناه 14,000 درهم. دونك 70,000 درهم ناقص 14,000 درهم أولي كيسال لينا 56,000 درهم. يعني بكوكو أنا خلصنا واحد لاصوم، ولا الصوم جديدة اللي ولي كيسال لينا هي 56,000 درهم. اوكي دونك لو بيرو جديد يولي عندنا فورنيسور 56,000 درهم. غندوزو لوبيراسيون الثالثة، recouvrement d'une créance client 5,000 درهم par chèque bancaire. بمعنى أن الفورنيسور أنا الكريونس كليون رجعت لنا واحد الكريونس كليون، يعني في كليون عطنا واحد لاصوم دارجون ديال 5,000 درهم. أنا لوبيراسيون هادي غادي تأثر لينا فقط على لاكتيف. بالنسبة للاكتيف غادي تأثر لينا على كريونس كليون. كنا الكليون كنسنو 15,000 درهم ودابا رجع لينا 5,000 درهم. إلا رجع لينا 5,000 درهم اوتوماتيكمون غنبقاو كنساليو ليه 10,000 درهم. إذا نحاولو نشوفو في البيرو الموديفيكاسيون كيفاش غادي تبان في البيرو. بالنسبة لكريونس كليون كنا كنساليو ليه 15,000 درهم، رجع لينا 5,000، نولي كنساليو ليه 10,000 درهم. إذا التأثير الثاني يكون في ليزافوار على بونك. إذا بعد ما خلصنا بعد ما رجع لينا الكليون 5,000 درهم، ديك 5,000 درهم فين غادي نحطوه؟ اوتوماتيكمون غادي نحطوه في لابونك باش نزيدو مع لي صوم دارجون اللي عندنا. كانت في لابونك عندنا فيها 6,000، جسنا عندنا 5,000 درهم، غتولي عندنا 11,000 درهم. ديك 11,000 درهم غنحطوها في البيرو، يعني موديفيكاسيون جديدة في لابونك. 6,000 درهم جسنا عندنا 5,000 درهم اللي رجع لينا الكليون، غيوليو عندنا في لابونك 11,000 درهم. اوكي بالنسبة لهادو لذلك باللون المغاير موديفيكاسيون بريسيدونت. زعما هادو هما لي زوبيراسيون لي ما كيأثرو ليناش على لي كابيتال بروبر، ولكن كيأثرو لينا على بعض لي زيليمون اللي عندنا هنايا في لاكتيف من غير لي كابيتال بروبر. دونك في الحالة هادي غادي نشوفو لي زوبيراسيون ايو اون انسيدونس على لي كابيتال بروبر. غنشوفو هنا ليكزومبل. Entreprise Simo a vendu un stock de marchandises ayant coûté 5,000 dirhams au prix de 800,000 dirhams, 8,000 dirhams, 8,000 dirhams par chèque bancaire. Deuxième cas, 3,000 dirhams par chèque. Donc, monsieur l'entreprise Simo باش واحد المارشانديز اللي كانت شراتها 5,000 درهم. يعني 5,000 درهم هو البري داشا اللي كانت شريت بيه المارشانديز، لكن هنايا باعت هاديك المارشانديز بثمن آخر اللي هو 8,000 درهم. باش بعتو باشيك بونكير. دونك بالنسبة للبروميير كا on constate que le prix de vente est supérieur au prix d'achat. يعني الثمن باش لونتربريز شرات السلعة ماشي هو اللي الثمن باش بعتو، يعني شرات السلعة بثمن قليل وبعتو بثمن كبير. دونك le prix de vente est supérieur. دونك cette opération a une incidence positive، يعني هادشي شكل إيجابي. بطبيعة الحال أن الشخص اللي كيكون شرا شي سلعة
بثمن قليل وباع بثمن كبير، يعني اوتوماتيكمون راه كيكون بوزيتيف، يعني راه حقق واحد الربح. هذا لانسيدونس كتأثر لينا على كابيتال بروبر، على اللي كنقولو على لانسيدونس دي كابيتال بروبر. بالنسبة لاكتيف ديمينيسيون ستوك د مارشانديز، يعني المارشانديز اللي عندنا في لونتربريز تنقصات. شحال تنقصات؟ 5000 درهم. هاد 5000 درهم حيت معناها مارشانديز الثمن ديالها 5000 درهم. حنايا ستوك د مارشانديز شحال كان عندنا؟ 40000 درهم، خرجنا 5000 درهم، شحال بقى لينا؟ 35000 درهم. اوكي، دابا حنايا فهاد لي موديفيكاسيون نديرو غنحاولو نحطوهم في الفينو اللي عندنا هنايا اللي عطاونا في التمرين. بالنسبة للفينو اللي عطاونا في التمرين هو هذا، غادي نحاولو نشدوهم ونديرو عليهم لي موديفيكاسيون. دونك كنا ديمينيسيون ستوك مارشانديز بقيمة 5000 درهم، خرجنا من 40000 درهم 5000 درهم ديال المارشانديز بقات لينا 35000 درهم. غنحاولو نحطوها في الفينو. كنا اخر موديفيكاسيون درناها لقينا ان المارشانديز كانت عندنا فيها 40000 درهم، بعنا 5000 درهم ديال المارشانديز بقات لينا 35000 درهم. اوكي، هذا هو التأثير الأول. إذا التأثير الثاني غيكون أن أوغمونطاسيون دو مونطون دو لا بنك. دونك بما أنني بعت السلعة 5000 درهم اوتوماتيكمون راني ناخد فلوسها، ولكن الفلوس اللي غادي ناخد ماشي هما الفلوس اللي ما شبعت. قلنا هنايا بعنا 8000 درهم فالشيك بونكار، دونك هاد 8000 درهم هادي راه زايدة علينا. دونك لا بنك كانت عندنا 11000 درهم، غنزيدو على 8000 درهم غتولي عندنا 19000 درهم. دونك هاد 19000 درهم هي اللي غادي تولي عندنا في لا بنك. هيا لا بنك عندنا هنايا غنديرو 11000 درهم اللي كانت عندنا في لا بنك، غنزيدو على 8000 درهم ديال بري دو فونت، غتولي عندنا 19000 درهم. دونك هادو هما لي موديفيكاسيون اللي كاينين في لاكتيف. بالنسبة للباسيف غادي نحاول نشوفو التأثير فيه غادي يكون. Au passif, on constate un enrichissement des capitaux propres grâce aux bénéfices. Donc les capitaux propres هنايا غادي يتزادو. علاش غيتزادو؟ حيت حققنا واحد الربح شحال القيمة ديالو. باش نعرف هاد الربح شحال ربحت، كنا شرينا السلعة ب5000 درهم ياك، وبعناها ب8000 درهم. دونك باش نعرف شحال ربحت كنشد بري دو فونت اللي هو 8000 درهم، كنقص منو الثمن بشحال شريت ديك السلعة، كيولي عندي هنايا 3000 درهم. هاد 3000 درهم هادي هي اللي باش زاد لينا الفلوس وربحناهم. دونك الكابيتال بروبر غيتزادو علينا، غيولي كان عندنا 230000 درهم غيتزاد لينا 3000 درهم، وغتولي عندنا 233000 درهم. دونك الريزولطا غيتزاد لينا 3000 درهم. كابيتال سوسيال او بيرسونيل غيتزاد لينا بهاد الصوم 3000 درهم. اوكي، دابا نحاولو نشوفو الدوزيام كا، شي حالة إلا أننا بعنا ديك المارشانديز بثمن قل باش شريناه. كنا أنا مارشانديز شريناها 5000 درهم هاهي هنا، لكن بالنسبة للدوزيام كا بعناها 3000 درهم. دونك الثمن باش شرينا ماشي هو باش بعنا، شرينا بثمن كبير وبعناه بثمن قليل. دونك هادشي غادي يأثر لينا. علاش غادي يأثر؟ بالنسبة للاكتيف dans cette opération, il y a une incidence négative sur les capitaux propres de l'entreprise. يعني غيكون عليه واحد التأثير سلبي على لي كابيتال بروبر. علاش؟ حيت بالنسبة للاكتيف غادي يقلل لينا ستوك د مارشانديز. السلعة خرجت معنا 5000 درهم، هادشي شيء طبيعي، لكن كانت عندنا 40000 درهم خرجنا 5000 درهم هي 35000 درهم. لكن هنايا لوغمونطاسيون دو لا بنك غيتزاد لينا 3000 درهم.
حنا ما كيهمناش هنا واش رابحين ولا خاسرين، باش الربح حنا ترنينا غنشوفو في الكابيتال بروبر، لكن حنا فقط انا ديك الفلوس اللي معنا وزايدين علينا غنحطوهم هنايا مع لابونك ونحطوهم نزيدوهم هنايا. اذا انا 11000 درهم ديال لابونك غنزيدو 3000 درهم غتولي عندنا 14000 درهم. دونك في البينو ستوك مارشانديز معنا 5000 بقات عندنا 35000 درهم. هادي شفنا في لو بروميير كا. بالنسبة لو دوزيام كا عفوا 40000 درهم و 5000 درهم. قلنا ستوك مارشانديز كان على 40000 درهم معنا 5000 درهم بقاتنا 35000 درهم. إذا لو بينو غنحطو الموديفيكاسيون اللي عندنا 40000 درهم نقصنا منها 5000 درهم بقاتنا 35000 درهم. إذا أنا أونتربريز في الستوك ديالنا بقى عندنا فقط 35000 درهم. أوكي. وبالنسبة لابونك كانت عندنا 11000 درهم زدنا عليها 3000 درهم. و 3000 درهم هو بري دو فون. شحال فعلا اش ولي عندنا لابونك الفلوس اللي حاطين في البنكة يوليو عندنا 14000 درهم. دونك التأثير اللي غيكون عندنا في الباسيف وكونستات ان ابوفريسمون دي كابيتال بروبر اكوز دو لا بيرت. يعني كابيتال بروبر غادي ينقصو لينا. علاش؟ باش حققنا واحد الخسارة. كما قلنا انا البري دو فونت ماشي هو البري داشا، لان البري دو فونت معنا ب 3000 درهم وشرينا 5000 درهم. اذا الثمن اللي ماش ناقص البري دو فونت هو 2000 درهم. اذا لابارت ديالنا غادي تكون ديال 2000 درهم. اذا لابارت هادي غتنقص لينا من كابيتال بروبر. كابيتال بروبر كان عندنا 230000 درهم غنقصو منها 2000 درهم تولي عندنا 228000 درهم. دونك الكابيتال بروبر هو هذا 230000 درهم نقصنا منه 2000 درهم. إذا هذه هي موديفيكاسيون ولا انسيدونس دو كابيتال بروبر. مفهوم؟ إذا بدينا من البينو إنيشيال حتى وصلنا لهاد البينو فينال. إذا لونتربريز حاليا لي مونطون اللي عندها 30000 درهم ديال التيران، 200000 درهم، 70000 درهم، 35000 درهم. هادو كاملين يبقاو هما حيت ما درناش عليهم شي موديفيكاسيون، ما بعنا ما شرينا فيهم. لكن هنايا مارشانديز هما اللي درنا عليهم مع التغيرات هما اللي اثروا لينا. اذا كانت عندنا 40000 درهم غتولي عندنا 35000 درهم. كنسكنيو كنا رجعنا الفلوس ديالنا نوليو كنسالوه 10000 درهم. بالنسبة لابونك الفلوس اللي كنا حاطين 11000 درهم زدنا على 3000 غتبقى لينا في لابونك 14000 درهم. التأثير اللي كاين في الباسيف وهو أنه الخسارة اللي درنا غتنقص لينا من كابيتال بروبر. يعني فلوس اللي عندنا نمشيو منهم 2000 درهم. إذا هذا هو البيلون فينال اللي كاين. إلا حسبنا التوتال ديالنا اكتيف خصو يساوي التوتال باسيف. هادشي شي ضروري. إذا هذه هي كانت النهاية ديال الحلقة اليوم. نتمنى تكون نالت الإعجاب ديالكم. إلا عندكم شي تساؤلات ولا شي حاجة شي نبت في هادشي وما عرفتوش يمكنكم تخليوه عندي في كومونتير وغنجاوبكم عليه. إذا كانت هذه نهاية الحلقة. إذا إن شاء الله تشوفوا حلقة ما جاء إن شاء الله، وإلى اللقاء.